اهلا بيكم حلقه جديده من المدرجات مع مصطفى محسن. حلقه النهارده هنتكلم فيها طبعا عن ليفربول بطل العالم وصلاح احسن لاعب في كاس العالم للانديه. بس هل يا ترى صلاح يستحقها؟ هل يا ترى الجايزه ديت هتزود حظوظ صلاح في الحصول على احسن لاعب في افريقيا؟ انتم مركزين؟ احسن لاعب في افريقيا اللي كل الناس كانت خلاص متوقعه ان ساديو ماني هو اللي ممكن ياخدها ورياض محرز كان بينافس، بس انا ليا راي تاني مختلف هقوله في الحلقه ديت. بس هقول لكم على المفاجاه الاول اللي كنا بنتكلم عليها في الحلقات اللي فاتت. اخيرا ان شاء الله السفريات الجايه مش هنكون لوحدنا، هتكونوا معانا في كل الفلوجات اللي جايه باذن الله. السفريه الجايه هتكون في مدريد، ماتش اتلتيكو مدريد وليفربول في دوري الابطال يوم 18/2 في مدريد. الرحله خلاص جهزناها وظبطنا كل تفاصيلها، فاللي حابب يسافر معانا يسيب لنا كومنت واحنا هنرد عليه. يلا بينا نخش في الحلقه ونتكلم على ليفربول ونتكلم على حظوظ مين اللي هياخد احسن لاعب في افريقيا كمان اسبوعين، الجائزة اللي هيقام فعالياتها في مصر في الغردقة. يلا بينا. واخيرا شعار كاس العالم للانديه هينور تيشيرت ليفربول من هنا في الشامبيونز ليج وفي كل البطولات اللي جايه بعد سيطره من ريال مدريد 3 سنين، اكتر من 1000 يوم. الشعار كان موجود على تيشيرت ريال مدريد، خلاص ليفربول بقى بطل العالم. بصراحة ليفربول لاعب ماتشين هايلين جدا. الماتش الاولاني كان فيه تغييرات كتيرة جدا في التشكيل، شفنا هندرسون بيلعب مساك، وشفنا ميلنر بيلعب باك رايت، وشفنا كيتا بيلعب في نص الملعب، وشفنا تغييرات كتير، واوريجي بادئ وماني على الدكة، وفيرمينيو على الدكة بينزل يخلص الماتش الاولاني في اخر ثانية، وفيرمينيو سي سينيور بيخلص الفاينل برضه بجون في خلاص الوقت الاكسترا تايم، بيخلص على الماتش. بصراحة أنا اتفاجئت بمستوى الفرق بتاعة أمريكا، سواء أمريكا الشمالية أو أمريكا الجنوبية. كورة هايلة جدا. الفريق المكسيكي كان هايل جدا جدا جدا، وده بيفكرنا بذكرياته مع الأهلي في 2006. وهرجع بقى للحتة ديت لما أبو تريكة اتحرم من الجايزة إن هو ياخد أحسن لاعب أو تاني أحسن لاعب في كأس العالم للأندية، وادوها رونالدينيو وميسي، لأن ساعتها طبعا قالوا إن ديت جايزة يعني رعاه، ولازم يكون اللعيب اللي هياخد الجائزه ديت يكون ليه اسم وكلام زي كده، عشان طبعا كده ابو تريكه كان جايب 3 اجوان وهداف البطوله وما خدش اي حاجه خالص. السنه دي الحمد لله ان احنا بقى عندنا لعيب مصري، الشركات التسويقيه هي اللي بترشح وهي اللي بتتكلم وهي اللي كلمتها هي اللي بتتسمع. طبعا في وجهه نظري ان فيرمينيو هو طبعا اللعيب اللي يستحق ياخد احسن لاعب في كاس العالم للانديه. الراجل جايب جونين ومخلص الفاينل باداء اكتر من رائع، وفي كوره كمان جت في العارضه في الماتش. وعامه الاداء العام لفيرمينيو هو كان ما ينفعش يكون في اي حاجه في البطوله دي غير احسن لاعب في كاس العالم للانديه. الجائزه راحت لصلاح عشان طبعا الحقوق الرعاه والحاجات التسويقيه، وان شركه اديداس هي الراعي الرئيسي للفيفا، والبطوله بتقام في قطر والشرق الاوسط، وطبعا الايكون بالنسبه للشرق الاوسط والايكون بالنسبه لمصر والعرب طبعا هو محمد صلاح، فكان لازم ان هم يديله جايزه. وشفنا البروباجندا اللي حصلت في الملعب. فانا رايي الجايزه ديت ممكن يكون صلاح ما كانش يستحقها، وكان فيرمينيو كان ممكن يستحقها عنه، لكن ده ما يمنعش ان صلاح ادى بطوله هايله، ولعب دقايق اكتر من فيرمينيو ولعب دقايق اكتر من ماني، وكان مؤثر طبعا في الماتشات وادى اداء كويس جدا. لكن لو بنقارن الاثنين ببعض فلا، كان فيرمينيو كان المفروض ان هو ياخدها. لكن خلاص بما ان الجائزه بقت من نصيب محمد صلاح، فانا وجهه نظري ان صلاح الجائزه دي بترفعه وبتزود اسهمه جدا في الحصول على احسن لعيب في افريقيا، وهقول لكم ليه. الموسم اللي فات اللي هو موسم 2018-2019 تقريبا، محمد صلاح وساديو ماني متقاربين في كل شيء، واخدين هداف الدوري الانجليزي هما الاثنين ب 22 جون، وواخدين الشامبيونز ليج هما الاثنين مع بعض، واخدين السوبر الاوروبي هما الاثنين برضو مع بعض، واخدين كاس العالم للانديه هما الاثنين برضو مع بعض. هنيجي على حتى الارقام الشخصيه بتاعتهم. هما الموسم دوت المفروض صلاح لاعب 25 ماتش، ماني لاعب 24 ماتش، عدد الدقائق تقريبا متقاربه حوالي 2100 دقيقه للاثنين. صلاح جايب 13 جون، ماني جايب 13 جون، صلاح عامل 7 اسيست، ماني عامل 10 اكتر شويه من صلاح، لكن في النهايه الارقام كلها تقريبا زي ما بنتكلم هي واحده.
الاختلاف الوحيد ما بين صلاح وماني هو مع المنتخب، ان ماني وصل نهائي بطولة افريقيا مع منتخب السنغال باداء مشرف جدا، وصلاح خرج مع منتخب مصر من دور ال16. لكن الاختلاف اللي بيرشح كفة صلاح زي ما بقول لكم ان هو خد احسن لاعب في كاس العالم للاندية. اتفقنا او اختلفنا، استيل الجايزة خلاص بقت من نصيب محمد صلاح، ودي هترفعه شوية. وهقول لكم برضو الناس هتقول لي طب فين رياض محرز؟ هقول لكم للاسف ان هو خلاص اداؤه مع مانشستر سيتي بسبب بيب هو خلاص وقعه الموسم دوت تماما. هو لاعب حوالي 1400 دقيقه، جايب 6 جوان و10 اسيست، طبعا لعيب عالي جدا وعامل بطوله افريقيا فوق الهايله وبطوله ورا اروع للجزائريين واللي خدوها من مصر. لكن في النهايه هتبقى حظوظه قليله لنتيجه لقله مشاركاته مع النادي. هيجي حد يقول لي طيب ما ماني واصل نهائي افريقيا مع المنتخب وده كده هو خلاص المفروض ان هو ياخد احسن لعيب في افريقيا. هقول لكم لا، افتكروا سنه 2008 كان محمد ابو تريكه واخد بطولة افريقيا مع منتخب مصر، واخد بطولة افريقيا مع الاهلي، وقدامها خد احسن لعيب في افريقيا اديبايور لانه جاب تقريبا حوالي اكتر من 30 جون في الدوري الانجليزي والتشامبيونز ليج، وما كانش ليه اي اداء يذكر مع منتخب توجو ساعتها، وخد احسن لعيب في افريقيا. فانا اعتقد ان السنه دي محمد صلاح للسنه الثالثه على التوالي هياخد احسن لعيب في افريقيا، واللي رشح له الحته دي واللي زودها له قوي حته ان هو خد احسن لعيب في كاس العالم للانديه، واللي جات له من عند ربنا. جات له ازاي الله اعلم، مهم ان هي جات له. واتوقع كمان اسبوعين ان شاء الله صلاح هيكون احسن لاعب في افريقيا للعام الثالث على التوالي. وبنهايه سنه 2019 موسم مفيش احلى من كده، ليفربول الشامبيونز ليج وابطال العالم وبطل السوبر الاوروبي، وكلوب بقى يخش اي نهائي بقى يكسبه على عكس زمان النحس خلاص اتفك. اتمنى ان شاء الله موسم احسن من كده ليفربول السنه الجايه عشان ياخدوا الدوري ان شاء الله. ما تنسوش الناس اللي عايزه تتفرج على ليفربول ومحمد صلاح يوم 18/2 من المتروبوليتانو تيجي معانا، هتسيب كل التفاصيل في الكومنت بتاعه السفريه ان شاء الله. اشوفكم في حلقات جديده، ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للشانل بتاعتنا وتتابعوا كل الحلقات وكل الفلوجات. اشوفكم في حلقه جديده، سلام.